السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي ندير لي طارطو سيترون انديفيديال. ان شاء الله يا ربي كنتمنى يعجبكم. ولا عجبكم هذا الفيديو بيان سور ما تنساوش تابوناو في لاشين وديروا لي جيم باش تشجعوني ان شاء الله. دونك غادي نعطيكم المقادير. 250 غرام ديال الطحين، 125 غرام ديال الزبده، 70 غرام ديال سنيده، شويه الملحه، صفر بيضه، شويه ديال الماء بارد، تقريبا 2 المعالق ديال الماء بارد. هادو هما المقادير ديال الباط بغيزي. الا بغيتو تزيدوا فاني ولا تزيدوا زيت دو سيترون ولا شي حاجه تزيدوهم، كل واحد يزيد على حسب الذوق اللي كيعجبو. غادي نبداو ان شاء الله. غادي ناخذ لا فارين ديالي 250 غرام، غادي نزيد عليها 70 غرام ديال سنيده، وغادي نزيد الزبده 125 غرام ديال الزبده، وغادي نرملهم بيديا مزيان حتى تدخل هاد الزبده مع الطحين. ومن الاحسن الزبده تكون بارده، ما تكونش زبده غادي نزيد هاد المليحه صافي. هنايا بعد ما خلطتها ورملتها غادي ندير فيها صفر ديال البيضه وماء بارد، وغادي نخلط لاباط ديالي هكذا حتى تجمع ليا. صافي هكا كنجمعوها وما كندلكوهاش. صافي كتجي على هذا الشكل. صافي غادي ندير ليها البابيي ثلاجه، نخليها ترتاح واحد شويه في الثلاجه، وديك الساعات فاش نديرها في الثلاجه غادي نعاود نطلقها معكم ان شاء الله. هنا غادي ناخذ لاباط وغادي نقسمها على 2 باش تجيني سهله في الخدمه وما تعذبنيش حتى فاش نكون كنقطعها. هنا غادي ندير 2 ديال الاشكال. غادي ندير واحد الشكل، غادي هانتوما غادي تشوفوا الشكل. وحدين غادي نديرهم، غادي نقطعهم بحال صابلي كبير، وحده غادي نديرها بحال بسيركل. دونك غادي نبدا دابا. غادي نقطع الباط دونك هنايا انا طلقتها هنايا وغادي نقطعها بهذا السيركل. ضروري خاص يكونوا جوج حيت غادي ندير وحده فوق وحده. دونك غادي نبدا نحيدهم. انا حاولت نديرهم رقاق باش يجيوني حتى يجيوني مقرملين غير شويه باش ما تهرسش لكم على هذا الشكل. وغادي نبقاو غادي وغادي ندير شكل مربع ان شاء الله ونرجع معكم. هنايا انا قطعت بهذا السيركل
والشكل الثاني غادي نقطعوه بهذا غادي نقطع بحال هكذا، ونقطعهم حدا بعضياتهم باش ما نضيعش لاباط. وضروري لاباط فاش تلقوها ديروا تحت منها الطحين. وغادي نقطع الثانيه هكا، وهذه اللي قطعت الثانيه غادي نقطعها من الوسط هكا، ونقطع باش تجيني خاويه هكذا. شوف على هذا الشكل هذا. وغادي نبقى غاديه هكاك حتى نكمل لاباط اللي عندي كامله، ونديرها في لاطا ونديرها في الفران. وان شاء الله فاش طيب غادي نوريكم الشكل ديالها النهائي ان شاء الله. دابا غادي نصايبوا لا كريم او سيترون. غادي نحتاج فيها 3 البيضات، قشور حامض، زيت دو سيترون، معلقه كبيره ديال مايزينا، 40 غرام ديال الزبده، 150 غرام ديال سكر سنيده، و3 العصير ديال الحامض. بغيتو ديروا 3 حتى ل4. الا كانوا الحامض صغير يمكن ديروا 4، الا كان سيترون كبير وهذا يمكن ديروا 3. دونك دابا غادي نبداو في هذا. غادي ناخذ البول ديالي. هنايا غادي نبدا. اول حاجه غادي ناخذ كاسرول، غادي ندير فيها العصير ديال السيترون، وغادي ندير فيها السكر ونديرهم في البوطه يسخنوا. هنايا جوج سيترون ولو سكر. بالنسبه لزيت دو سيترون نديرو حتى يطيب ليا شويه. هادو غادي نديرهم فوق البوطه. وغادي ناخذ هنايا 3 البيضات، وغادي نزيد عليهم مايزينا، وغادي نخلط. وغادي نزيد زيت دو سيترون. هنايا كنخلطوا فاش كنخلطوا كلشي كنزيدوا عليهم الجي دو سيترون اللي سخناه ديجا هو سنيده. كيكونوا سخانين ما كنديروهمش في الكاسرول، كنكبوهم على البيض هو الاول شويه بشويه، وكنحركو باش ما يدير ليناش البيض باش ما يطيبش. صافي هكذا كنبقاو نحركو فيهم. غادي نردهم للكاسرول ونديرهم فوق البوطه، وانا كنحرك فيهم حتى يعقدوا. غير يفوا يعقدوا نحيدهم ما نخليهمش يطيبوا. وهنا كنبقى نخلط فيها حتى كتبدا تعقد لينا على هذا الشكل. دابا غادي نطفي عليها النار. ان فوا تعقد لينا بحال هكا صافي نحبسو. دابا غادي نبداو نزيدو. انا طفيت عليها العافيه. وغادي نبداو نزيدو ديك الزبيده اللي درنا، 40 غرام ديال الزبده. الا ما بغيتوش ديروا الزبده ما ديروهاش، ولكن راه كتعطي واحد النسمه زوينه، كتخلي هذيك لا كريم كيجي لا تيكستور ديالها زوين. صافي كنبداو نخلطوا فيها. هاي لا كريم دابا زدت ليها الزبده، كنزيدوا لها الزبده كيف قلت لكم حتى كنحيدوها من فوق العافيه. وغادي نطحنها شويه.
صافي بعد ما كنطحن راه كيتبدل لا كولور ديالها، كيولي كريم، كتولي تبان كتبدا تبيض شويه، كيولي الصفر بحال الباج، كيجي لا كولور ديالها زوين. غادي نديرها هنايا وغادي نغطيها ببابي فيلم، وغادي نخليها في الثلاجه واحد 2 سوايع حتى تشد ليا في راسها، عاد باش نقدر نمونطيها. هكذا غادي ندخلها للثلاجه واحد ساعه حتى 2 سوايع. بعد ما درنا لاباط ديالنا في الفران طابت ولا كريم درناها في الثلاجه كتبرد، غادي نصايبوا لها مورانغ ايطاليان. دونك المورانغ شنو غنحتاج ليه؟ عندي 125 غرام ديال السكر سنيده في 50 غرام ديال بيض البيض. اللي ما عندوش الميزان تقريبا كتجي كاس نص ربع كاس العنبه ديال بيض البيض، بيان سور بيض البيض اللي كيكون نقي. وهنايا عندي 40 غرام ديال الماء، عند القياس ديالو 40 غرام ديال الماء في 50 غرام ديال بيض البيض، 125 غرام ديال السكر. وغادي نديروهم في كاسرول. غادي ندير هنايا السكر وغادي ندير عليه الماء وغادي نديرهم في البوطه. دونك دابا هي وصلت ل 120. دابا هنايا غادي نبدا في المورانغ، غادي ندير بيض البيض وغادي نبدا نخلط. واحد القبيصه الملحه، دونك صافي ها المورانغ ديالي. دابا ان شاء الله غادي نبداو في الدريساج. دونك هنايا طابوا ليا لي فون دو طارت، ها هما كاملين. درت اشكال، درت هذا الشكل اللي داير ودرت هذا. انا غادي نوريكم الاشكال كيفاش غادي نمونطيهم وهادو. وبالنسبه للمورانغ ولا كريمو سيترون درتهم هنايا في كيس ديال الثلاجه ديال الفريغو. وهما اللي درت فيهم، ما بغيتش ندير في لي بوشادوي حيت عندي كبار بزاف، وهاد لي طارت غادي نديرهم صغار. دونك دابا غادي نبداو في المونتاج ان شاء الله. غادي نبدا بهذا الشكل هذا. غادي ناخذ هادو بجوج، غادي ناخذ لا كريمو سيترون وغادي نبدا على هذا الشكل. ودابا غادي نزيد الشكل الاخر اللي صايبت. غادي نخدم دابا هذا، غادي ناخذ هذا الشكل
دونك دابا غادي ناخذ هذه تحمرت ليا شويه بزاف. ناخذ وحده اخرى هذه وغادي نعمرها. كيجيو على هذا الشكل. بالنسبه لهذه اللي درت ليها بحال هكا غادي ناخذ بوشا دوي صغيره على هذا الشكل. هادو النمره ديالها 22 هي باش غادي نديكوري بها من الفوق. دابا غادي ندير الشاليمو لهادي. هو الشكل النهائي ديال لي طاغط اللي صايبت. كيجيو زوينين وساهلين، يعني اي واحد يقدر يصايبهم، والمذاق كيجي حتى هو زوين بزاف، وكنتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش تابوناو في لاشين وديروا لي جيم. بالصحه والراحه.